اتكلمنا في الفيديو اللي قبل ده إن الاستثمار في أسهم البورصة هو أنسب اختيار من الاختيارات التانية زي العقار أو الشهادات البنكية. بس إزاي؟ وأكتر من 95% من الناس اللي بتدخل البورصة بتخسر فلوسها، فإزاي أختار السهم الصح اللي يحقق لي مكسب بدل ما أخسر فلوسي؟ النهاردة إن شاء الله هقولك على أهم 3 خطوات لو عملتهم هتكون كسبان، وأهم الأخطاء اللي لازم تتجنبها قبل ما تشتري أي سهم. اتفقنا انك لما بتشتري سهم انت بتكون شريك في الشركة دي بنسبة اسهمك، وكلمة شريك هنا انك بتكون شريك فعلي. يعني تخيل واحد صاحبك مثلا فتح مشروع محل ملابس مثلا وعاوز يدخلك معاه شريك بالفلوس، ساعتها هتسأله على التفاصيل قبل ما تشاركه، يعني بنشتري بكام وبنبيع بكام وبندفع ايجار كام ومرتبات قد ايه، وايه المواسم اللي شغالة كويس، وبنعمل ايه في ايام الركود اللي ما فيهاش بيع كتير او اللي البيع فيها ضعيف. يعني اكيد مش هتديله الفلوس وخلاص، لان الاهم من انك تكسب وتزود الفلوس اللي معاك انك ما تخسرش الفلوس دي نفسها، خصوصا في استثمار عالي المخاطرة زي البورصة. وده بالظبط اللي هنعمله في اختيار اسهم البورصة. الخطوة الاولى بتكون المعرفة بالشركة نفسها ونشاطها وبتكسب منين، وهل ليها كيان مادي قوي ولا لا، وشغالة في السوق بقالها قد ايه، وهكذا. وده بنعرفه من موقع الشركة نفسها او من موقع البورصة الرسمي. ده غير ان الشركة ممكن تكون مشهورة اصلا زي عبور لاند او السويدي للكابلات، ومعروف مصانعها فين وحجم حصتها في السوق قد ايه. الخطوة التانية بتكون على مستوى السهم نفسه، يعني الشركة دي رأس مالها كام وفيها كام سهم ومين معاه اكبر حصة ومين رئيس واعضاء مجلس الادارة، وهل السهم ده بيوزع ارباح ولا لا، والارباح الموزعة دي نسبتها كام من اجمالي صافي الربح للشركة، والربح ده نسبته كام من سعر السهم، واخر 5 سنين الشركة كسبت قد ايه، وهل الارباح في تزايد ولا لا، ونسبة الديون قد ايه. من الاخر كده انت بتحلل الشركة ماليا، وده اتكلمنا عنه بالتفصيل في الفيديو ده. يعني بتشوف الشركة دي كويسة وبتكسب كويس ولا مجرد فقاعة وشو على الفاضي. ولو حاسس ان الموضوع ده صعب او ايه الارقام الكتيرة دي، هقولك ان الموضوع اولا يستاهل كل دقيقة هتقضيها في دراسة الشركة. ثانيا انت بتعمل الموضوع ده مرة واحدة بس، بعد كده خلاص انت بتكون عارف كل المعلومات اللي محتاجها. تالت خطوة وهو تحليل الشرط نفسه او التحليل الفني، وبكل بساطة بدون الدخول في تفاصيل التحليل الفني كتير، مطلوب منك تعرف الاساسيات بس، يعني اتجاهات السهم، هل هو صاعد او هابط او اتجاه عرضي، وتعرف فين الدعم والمقاومة، وبالتالي بتحدد سعر الشراء الأنسب وسعر البيع الأنسب. وده مع التحليل الفني بيخليك تعرف سبب طلوع السهم وسبب نزوله، وهل الصعود ده أو الهبوط في السهم منطقي ولا لأ. وبكده بتكون حددت الشركة اللي هتشتري سهمها وعرفت السعر المناسب للشراء والبيع، وعندك كل البيانات اللي محتاجها. آخر مرحلة وهي أسهل مرحلة وهي التنفيذ، إنك تشتري وتبيع بالسعر اللي انت حددته. والمطلوب منك هنا بس إنك تتابع الأخبار، ومش شرط بشكل لحظي، لأ، يعني لما التقرير الربع سنوي بتاع الأرباح ينزل تدخل تبص عليه كده وتشوف الدنيا ماشية كويس ولا لأ، هل في زيادة في الأرباح ولا لأ. مثلا خبر اجتماع الجمعية العمومية للشركة أقروا أو حددوا إن هيوزعوا كوبون السنة دي قيمته كذا، أو مثلا الشركة بتتوسع وبتفتح مصنع جديد، أو اتعاقدت على صفقة لتصدير إنتاجها، أو أي خبر يخص الشركة أو أرباحها. ممكن بسهولة تعرف ده من على موقع أو تطبيق مباشر. الميزة في اللي احنا عملناه في الخطوات اللي فاتت انك مش بتعمل الحاجة اللي بتخلي 95% من اللي بيتداولوا في البورصة بيخسروا، اللي هي مشاعر الخوف والطمع. لا، انت بتتعامل بالارقام بشكل منطقي وبدون تسرع او تردد، بناء على الارقام اللي حددتها مسبقا بالتحليل. وفي استراتيجية حلوة قوي اتكلمت عنها في الفيديو ده، انصحك تشوفه، هيخليك تلغي اي ضغوط في التعامل مع المؤشرات سواء طلعت او نزلت. والنصيحة او النصائح المكررة دايما، اعمل حسابك انك بتستثمر استثمار طويل الاجل، واشتري على مراحل مش مرة واحدة، وابعد عن اي توصيات من جروبات السوشيال ميديا، واوعى تشتري سهم بيخسر او سهم شركة بتخسر مهما كان سعره. وان عدد الاسهم الافضل من وجهة نظري من 3 ل 5 اسهم بس كده، لا اكتر ولا اقل، ومتنوعين على القطاعات المختلفة مش قطاع واحد. هتلاقيك حققت ربح وعائد اكبر من اي استثمار تاني ممكن تعمله، وفي نفس الوقت حافظت على فلوسك وما خسرتش زي اللي بيضارب وبيتعامل مع المؤشر على انه قمار او مراهنة. دي بكل بساطة الطريقة المجربة الاساسية المنطقية المربحة عشان تختار سهم مربح ليك وتكون من ال5% اللي بيكسبوا من البورصة. لو وصلت لحد هنا اكتب لي في الكومنتات هتشتري سهم ايه، ولو عندك اي سؤال اكتبه، هقرا الكومنتات كلها وهرد عليك. ولو الفيديو ده عجبك اعمل لايك
ولو حابب النوع ده من المحتوى اعمل اشتراك في القناة.